اوقف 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 اوقف. علي كيكي، وهذا شيبس الدوريتوز اللي خبصتنا بيه ابو الهدايا؟ اي حبيبي، هو هذا الدوريتوز ابو الهدايا، تجمع الخمس شخصيات وتربح الاف الجوائز. حمودي، شو تقول ننطيه هذا الايفون ال 17 وناخذ ذني ثلاث كراتين مال دوريتوز؟ لان ذاك اليوم شفت له مقطع يقول بيه كومة جوائز. اقول لك علي كيكي، يعطيك هذا الايفون ال 17، تعطيني ذني ثلاث كراتين البيدي. مو تدلل، بالله الكريم، انت الربحان وانا الخسران. هذني ثلاث كراتين استادي، وان شاء الله راح تفوز بالهدايا. رحم الله والديك، راح اروح افتح الاكياس واجمع الشخصيات الخمسة واجيك، حضر لي الجوائز. هذا جبس دوريتوز بالاف الجوائز والهدايا. اي جبس من دوريتوز، اي نكهة تفتحها راح تطلع لك شخصية من الشخصيات، تجمع الشخصيات الخمسة وتربح الاف الجوائز. زين على كيك، الهدايا تسوى؟ شلون لعد ما تسوى؟ بلاي 5، سكوتر، دراجة هوائيه، تابلت، موبايل، كلها بالدوريتوز. على قولة علي كيكي، اسمع للقرمشه. ومرات من تفتح الكيس ما يطلع لك ربح الشخصية من الشخصيات، يطلع لك شريط مكتوب به مبروك، ربحت كيس مجاني، تاخذه من اي ابو اسواق بصف بيتكم، والكميه خير من الله. دزد يا ابو جلده.